هذه السالفة صارت تقريبا بالخمسينات أو أوائل الستينات. الشخص سعودي يقول وأنا طالع من بيتنا والقى جاري توه ساكن عندنا جديد يفتش بالزبالة. يقول رفيجنا هذا يومني شفت جاري يفتش بالزبالة وجاره كبير بالسن، يقول استحيت انه يشوفني ويستحي مني فخليته على هواه لين خلص. يوم خلص جيته. يقول بعد ما جيته قلت له عسى ما شر يا جار، اشوفك تفتش بالزبالة، عسى ما عليك قصور ولا محتاج شيء، ترى انا جارك وتدلل باللي تبي. رد عليه الشايب قال له والله يا ولدي ماني محتاج شيء، لكن يا ولدي انا صارت علي سالفة بعدها حلفت قلت ما القى نعمة في الزبالة الا اخذها وانظفها واكرمها واحطها في المكان اللي يليق فيها. وبدأ الشايب يسولف يقول قبل فترة جتنا موجة جوع، يقول الكل تضرر منها، يقول أنا كنت أنا وزوجتي وبنتي وننتقل من مكان لمكان ندور بس لقمة العيش، وجينا أطراف مكة وأيضا مكة كان أهلها يعانون من الجوع. يقول كان عندي قطعة قماش كنت بس أحطها ذرة بس اللهم ننام أنا وزوجتي وبنتي تحته، وكل ما طلعت أدور أحد يستأجرني ولا أدور إني أعمل كذا إلا الناس كلهم حايشهم قحط وجوع، ما حد قادر يوفر حق الثاني لقمة عيش، وكل يوم أرجع ما عندي شيء. ووصلنا 3 أيام وحنا في أطراف مكة وما حد فينا طب في بطنه شيء، لا أنا ولا زوجتي ولا بنتي. يقول بنتي عمرها 13 أو 14 سنة. يوم اشتد الجوع عليهم قال الشايب حق زوجته اسمعيني الموت جاينا أنا وانتي والبنت، خل نبيع البنت في سوق الجواري وهي تستفيد وتعيش وحنا نعيش من وراها. بكت الأم وانهارت ورفضت. قال الشايب علمتك اللي عندي. يوم أصبحوا ثاني يوم خذ بنته وراح وداها سوق الجواري كان على أطراف مكة. جيت وعرضت بنتي في سوق الجواري وما بلغتهم ان هذه بنتي، قلت هذه خادمة عندي. المهم جاء واحد ويشوفها عجبته قال كم تبيع، المهم اتفقوا على 12 ريال. يقول وافقت وخذيت 12 ريال وعطيته بنتي من غير اي وعي. يقول الجوع مأثر علينا واروح على طول سوق التمر واشتري تمر بريالين واخلي 10 ريال معي. يقول الريالين جابوا لي كمية كبيرة من التمر، خليت الصبي اللي موجود يشيل التمر وقلت له انا قدامك في السوق خليك وراي. يقول من زحمة الناس ويضيعني الصبي ويضيع معاه التمر. بعد ما ضاع الصبي والتمر قال خلني بشتري بالريالات الباقية تمر، فتش في مخباته ما لقى الريالات، أثاري ريالات راحت وبنته راحت والتمر راح. ويضيق صدر الشايب. يقول ضاق صدري ولا عرفت شو اسوي. يقول الحين انا ما عاد ابي لا اكل ولا بشيء، ابي بنتي بس. يقول اللي قدامي ناس يصلون واتوضا واصلي معاه. صليت. يقول كل ما سجدت ما يطري علي الا دعاء واحد، اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يقول ادعي وابكي. بعد ما صلى وخلص الا صدره ضايق، قال خلني ادش الحرم المكي داخل تشود انه يستاسع صدري شوي. يقول يوم دشيت الحرم المكي والقى بنتي واللي اشتراه يطوفون على الكعبه. يقول تجي عيني بعيني اللي اشترى بنتي. يقول الا هو اللي مقبل علي جاني يوم جاء قال انت من جدك انت بايع بنتك علي تقول لي خادمه. يقول وعلمته السالفه كلها وعلمته الجوع اللي جانا. يقول ابن الحلال طلع من مخباته فلوس، قال هذه الفلوس كلها اللي معي 30 ريال، اخذ 15 وانا 15 واخذ بنتك. خذيت ال 15 ريال وخذيت بنتي وانا طاير من الفرحه ابكي من الفرحه. يقول ودش السوق بشتري تمر. يقول يوم دشيت السوق يقول هذا الصبي وهذا التمر يدورني. يقول الصبي وينك يا عم، انا صار لي 6 ساعات وانا احتريك هنا. يقول ما رديت عليه، خذيت سره التمر كلها. يقول فتحتها بعد التمر. يقول وانا عند التمر والقى 10 ريال الضايعه وانا افرح فرحه لا تسعها السماء ولا الارض. يقول وياي 25 ريال وياي بنتي وياي تمر. يقول سبحان من رزقني من بعد فقر. مستحيل انسى دعاء الرسول عليه الصلاه والسلام اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يقول الهدى ان يهدينا الله لامر من امور الدنيا وهي ضالتي بنتي، والتقى تقوى الله الاحساس اللي جاني بان بنتي لازم ترجع، حتى لو ردت فلوسي لازم بنتي ترجع، وسبحان من رجع لي بنتي بالتقى. والعفاف ان الله سبحانه وتعالى نزهني اني اعمل ما لا يباح، لاني يوم دشيت الحرم المكي كان في بالي اني اقتل الرجل اللي شرى بنتي واخذ بنتي واطلع، سبحان من عفني. والغنى غنى النفس عن حاجة الناس. الرجال اللي اشترى بنتي رد لي بنتي وعطاني نص فلوسه، دليل انه ما يبي كرامتي تخدش، انك انت اصلا مشاركني في مالي. الدعاء هذا اللي هو اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى هو من الأدعية البسيطة التي أوتي الرسول عليه الصلاة والسلام بها، قليلة الكلمات كبيرة المعاني. في وقت المصايب والأزمات لا تقول يو أنا لمتى كذي، ليش أنا بروح اللي يحوشني كذي، لا، اختار من الأدعية هذه العظيمة وادعيها واترك الأمر عند الله سبحانه وتعالى. الدعاء هذا وغيره من الأدعية جاءت عن الرسول عليه الصلاة والسلام بطبق من ذهب، كنوز من الله سبحانه وتعالى، لكن مشكلتنا ما نعرف متى نستخدمهم. لا تتأفف ولا تفقد الأمل في الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى أعطانا أمور عظيمة، إحنا لو نبحث عنها شوي تنحل كثير من المشاكل. والسلام عليكم.